اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. اليوم اخر حلقه قبل رمضان، هذاك عليه حبينا نكملوا بقوه. اخترنا لكم اقوى نوفوتي السنه اللي وصلت السوق التونسيه، لو تو نوفو لاند روفر ديفندر بوغ ان اسي كومبلي هوني في البحر، في جبولات زاده وفي الغابه. وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو، لو تو نوفو ديفندر، يعوض موديل اللي خرج في عام 83 قعدوا دونك تقريبا 40 سنه بنفس الكهرباء. قد ما كانت ناجحه ولات طول المده عندها ان كوتي روستيك اي ان شارم اونيك كيما الستيل نتاع المرسيدس كلاس جي نيو ريترو شويه للفيرسيون نتاعنا اليوم، تقول ان كونسيبت كار. ولا غول في لي بيرفورمانس ان تو تيران اكثر حتى من قبل، وخاصه في الجاباري تقريبا 2 متر في العلو، 2 في العرض زاده، واكثر من 5 متر في الطول. قد اون ليموزين دو تيب جاكوار كما قلت لكم افيك ان ستيل تري افونغارديست فوتوريست، وفي نفس الوقت ذكرنا الفيرسيون القديمه في الفورمه نتاعو ديما مربعه. عندنا زاده دي رابيل كيما السيناتور لومينوز من القدام مدوره، وزاده الاذواق متالي صغار كيما الديفندر القديم. الوغ من القدام مخدومه برشا، الكابو هوني عندنا دي زيليمون بلاستيك، البومباج هذا مكتوب عليه ديفندر لو نون امبليماتيك. الاضواء مخدومين زاده برشا كي نثبتوا فيهم نلقاوهم داخلين هوني بالبارتي نوار لاكي. عندنا زاده اللوطه لا بارتي غريز، دونك فريمون تري ترافايي دون لي موندر ديتاي من الداخل كيما من البر. زيد على هذا ان كلان دوي او باسي، زاد على موديلنا اليوم باللي تري بيل جونت هذا فاسون اسيي. عندنا زاده كيما على موديل قبل لي زوبلو هوني الفوق، وسور سيغتان فيرسيون نجمو زاده نختاروا السقف ابيض كيما قبل، خاطر لي موديل نتاع قبل ما كانوش عندهم دي كليماتيزور سقوفاتهم بيض هكا ما يشدوش السقف. ومن الداخل زاده خلى دونك ان كوتي روستيك برعاني باش يحافظ على الستيل ديفندر، فيس ابارونت كيما تشوفوا على البيبان، بواني دو مانتيان زاده في البلايص الكل، قاعه بالبلاستيك لافابل كيما في الكوفر اونتيرمون لافابل، ودوكو ما يظهرش هكا اما يلي تري لوكسيو في لي زوبسيون وفي لي زيكيبمون نتاعو. نلقاو هوني الادي ان تاع رانج روفر، وحتى من الجوده باهيه خارقه العاده زاده، حتى كما نلقاو زيد دي بلاستيك سو سون دي بلاستيك de qualité, très bien travaillé, des plastiques moussés. Land Rover حابة تخلي les plastiques هذم pour garder ce côté rustique، ما تبقاش une voiture luxueuse، عندها vraiment un charme unique.
c'est un baroudeur avant tout, un vrai 4x4. On a les équipements qui vont avec, مثلا fait les prises USB, 6 prises USB, une prise USB 3 et 3 prises 12 volts في الكهرباء. Donc vraiment العباد الكل ينجموا يشارجيوها خاطر موجودة une version 7 places. Donc كل عبد عنده البريز اللي قبل برشا كانوا يحلموا بالديفندر باش يمشوا بيه للصحراء، البحر، الجبولات، الغابه كيما احنا اليوم، اما بالجينيراسيون هذه واحد ينجم يحلم بالطرقات الكل، حتى على اللوتوغوت في وسط البلاد زاده قد ما الكهرباء هذه مزيانه في الشكل نتاعها مودرن وخاصه مرتاحه. كما فهمتوا ما عادش نجموا نقارنوها مع الموديل القديم، ياسر قديم كان ديباسي. عندنا اليوم هوني لا بلاتفورم دي 7 اكس، الشاسي مونوكوك مخدوم بالالومنيوم رونفورسي بالاسيي فورجي باش يربح اون روبوستيس كاسح وصحيح. فوق منه نلقاو التران افون دوبل تريونغل نتاع السسبونسيون ان اسيو اريير ملتي برا، ريفولوسيون ثوره في الديفندر بالطبيعه فيرسيون جديده. دونك ننساو لي سسبونسيون علام من التالي نتاع الموديل القديم، عندنا دي ملتي برا دونك ان كونفور خارق العاده. Les franchissements d'une hauteur au sol بالطبيعه تعالى avec des capacités de franchissement من احسن وحود، وبالك شيء احسن وحود اللي موجودين في السوق. نحكيو شويه تكنيك. كل سسبونسيون عندها ديباتمون اللي نجم يوصل 50 سنتي في الطول في العلو، الجارد سول زاد 29 سنتي، وبالطبيعه لي مود دو كوندويت هوني في الاكران نجم نختاروا المل كيما توا مشينا الغابه بها نجم نختاروا المود فوري غابه، وعندنا زاد لي مود روشو للجبولات بوكو دوت مود طبعا ثلج زاد وما نستحقوش برشا في تونس. اما عندنا لي كونفيغوراسيون الكل، وبالطبيعه لي كونفيغوراسيون اوتوماتيك سويفون لو تيران وين احنا موجودين. Alors الديفندر هذا موجود عند الفا انترناسيونال، فما دو فيرسيون. ال 90 هي الشاسي كور عندها 3 بيبان، وال 110 اللي جربناها اليوم 5 بيبان اللي تنجم تستقبل حتى شي 7 بالناس بالتروازيام رونجي نتاع الكريسي. بالنسبه للموتورات موجودين دي موتوريزاسيون ديزل دي 200 اللي نسوقوا فيها توا 2 لتر، دي الديزل 200 200 زيلا، دي 240 et D300. فما زاده une version essence ال P400 اللي عندها 400 زيلا. كما شفتوا كما فهمتوا الكهرباء هذه عجبتني ياسر، خاطر الديزاين نتاعها اونيك نيو ريترو، عندها الشارم زاده نتاع الديفندر القديم افيك دي ليني تري مودرن تري فيوتوريست، وعندها خاصه دي كاباسيتي دو فرانشيسمون انكرويابل. Alors بعد ما جربنا ce tout nouveau Defender نكملوا تاع حلقتنا مع سلاح اسكندر ريسبونسابل لاند روفر. سلاح مرحبا بك في اوتو برو. مرحبا عايش خويا، سي توجور ان بليزير دو تريسيفوار بارتاجي. Alors دونك اليوم كما قلت وكما شفتوا جربت سو ديفندر، ونجموا نقولوا اللي صارت ثوره بالمقارنه مع الموديل القديم. Absolument, absolument Sadri. Déjà le modèle اللي جربته عندي c'est un moteur 2 litres diesel
Il y fait 200 chevaux dit. Bon, on prévoit de ramener d'autres motorisations qui mettent le 2 litres essence 300 chevaux. Donc, d'autres motorisations qui mettent l'hybride, donc on prévoit de les ramener même tawa. Ouais. Donc, normalement, Inch'Allah, d'ici quelques mois, dès que possible, on va dire. D'accord. Sinon, pour le modèle, pour résumer le modèle ou ce qui a changé, Defender, en fait, ils ont tout changé. Mais ils ont essayé de garder le plus possible de gènes par rapport au modèle Ouais, marqué. l'esprit un peu مربع Exactement, exactement. Donc الفورمة المربعة, la ligne de carrosserie, الضوات من القدام من التالي, les yeux bleus. les vitres alpines اللي من الفوق وكل معناتها tout ça est fait pour rappeler هذا جوست نحكي على الاكستيريور. فما حتى الانتيريور فما برشا حاجات اللي يشبهوا يفكروك برشا في الديفندر القديم وكل. Voilà, donc pour être dans la modernité, donc déjà la coque نتاع معناتها le Defender c'est une coque autoporteuse, donc ما فماش châssis, ce qui fait que la voiture est beaucoup plus rigide في le franchissement وكل. La voiture pèse monocoque, exactement. En aluminium. Structure en Absolument, aluminium. Ouais. absolument. Le col en aluminium, malgré tout, la voiture pèse 2 tonnes 2. Mais Exactement. Mais le Hajj, en fait, ce qu'ils ont fait Land Rover, c'est qu'ils ont tout fait باش الكهرباء السوقان نتاعها يبدا مرتاح، que ce soit في السوقان نتاع كل يوم، في الفرانشيسمون، en tout terrain، في الحجر، في الرمل، في كل شيء. En fait, فما déjà أهم حاجة كيما في les autres modèles اللي عندنا فيها suspension pneumatique. Donc, فما 3 niveaux de hauteur وفما un 4e niveau اللي هو الكهرباء en fait dès qu'elle capte que معناتها يلزمها تعلى اكثر معناتها وحدها تزيد تطلع الكهرباء. D'accord. Donc voilà, tout ça est fait pour que la conduite soit parfaite. Ok, Sléh, بالنسبة للكاباسيتي de franchissement نتاعو bon نجمنا نشوفوا dans des conditions صعبة نتصور il est imbattable sur le marché. En fait, le Land Rover qui m'a plusieurs autres modèles اللي عندنا فيه le terrain response. Bon, le modèle هذايا c'est le terrain response 1, فما le terrain response 2, فما le terrain response configurable. En fait, شنو هو terrain response? C'est un ordinateur de bord. En fait, il gère tout ce qui est capacité نتاع الكهرباء. معناتها انت وحدك تختار le mode de conduite نتاعك والكهرباء elle gère tout. Donc تنجم تطلع الكهرباء، تنجم تهبط الكهرباء، فما لا جام كورت، فهمتني؟ معناتها تنجم تعمل لي ريغلاج هذوما الكلها pour donner au conducteur معناتها une facilité معناتها واحد يبدا حتى في السوقان نتاعو يبدا مرتاح بالكدا. En parlant de terrain response déjà bon كيما قلت بالسسبنسيون بنوماتيك وكل الكهرباء فيها يولي معناتها كي تعلى على الاخر فما ان انغل داتاك دو 38 degrés. L'angle de fuite من تالي donc c'est 40 degrés. Bon, العباد اللي يفهموا في الكاتفوكات يفهموا شنو معناتها الحكايه هذيا معناتها pour résumer pour faciliter les choses. معناتها الكهرباء على قد ما تعلى على قد ما تولي معناتها تنجم معناتها لي زوبستاكل تنجم تاخذهم اقوى برشا. ما عادش تحك ما عادش نو دي تو على بلو ديفيكولتي دي تو. اهم حاجه توا نكملوا بها سوما لو بري دو ديبار سي 340 000 en هذايا راهم معناتها سي لا فينيسيون هذايا en moteur 2 litres diesel en finition S. Bon, bien sûr, كان واحد يحب يعمل une autre configuration, يحب يزيد حاجات، فما plusieurs finitions. كيما قلت مقبله على لي موتوريزاسيون فما 2 motorisations. معناتها tout est possible على الكهرباء هذه que ce soit en moteur en finition pour avoir le Defender اللي حد يحب. Merci beaucoup, Sléh. Merci à toi. اليوم صاحبنا خليل اللي نجم يجرب معايا سوتو نوفو ديفندر. الوغ شو عجبك فيه؟ احكي لي عليه. فيه اكران وفيه تاع فامي نتاع عائله كبيره فيها برشا بلا وعندنا دي فيرسيون 7 بلاس وانت لاحظت اللي فيها برشا بلاس. مشينا برشا بلايص تاع جبال الكل. اش قولك فيها؟ باهي تعدى بسهوله في البلايص ولا ايه؟ سوقت مليح هنا ولا ايه؟ الوغ قلت لي تعرف تسوق انت ها؟ بون ما ماناش باش نسوق خاطر لازم البيرمي والكهرباء ماهيش نتاعنا ما نكتشفوها شويه من الداخل. قبيله وريت لك كيف لي شونجمون دو فيتاس يصيروا. تعرف شنو هي قوتها الكهرباء هذه؟ عندها برشا الكترونيك. دونك كيما تشوف هوني باغ اكزومبل كي تنزل على الفلسه هذه تنجم تختار لي مود دو كوندويت الكل. شفت هوني عندك ضوء معناها طبعا عندك رمل كل شيء في الاكران يخرج.
كي تبدا تطلعها انت ما تتجرح لكش. هذاك علاش عندك اكثر فضاء اكثر. تنجم تمشي بها كما تحب وفي الصعدة. انت كي تهبطها فما صعدة تعمل لك تتخبش. فوالا حلقتنا متاع اليوم وفات، ان شاء الله عجبتكم. انتم زاده كان تحبوا تحضروا معي على حلقه سهل برشا، ابعثوا لي ميساج على الباج انستغرام، وانا نعطيكم دونك موعد بعد رمضان ان شاء الله. رمضانكم مبروك، ردوا بالكم على رواحكم. سلام.